انا اسمي محمد. اليوم جيت نشجع الوداد. كنت لاعب avant في مارسي en U15، ودابا جيت في المغرب لاعب مع الوداد en U17. كيليا. سميتي كيليان، كنت ساكن في مارسي في quartier nord، وكنت كنلعب في مارسي في les 15. donc دابا مني انا في المغرب وجيت هو جاي يتفرج في الوداد وانا جيت معاه، donc هادشي اللي كاين. donc انت ودادي؟ اه. انت ما كتنتمي حتى شي فريق في المغرب؟ كنشجع مارسي كثر، mais كتعجبني فرقه في المغرب وجده، donc حيت الاصل ديال بابا وجدي. المولوديه ولا الاتحاد الاسلامي الوجدي؟ لا، مولودية وجده. مولوديه وجده. كتعجبني الوداد. تعجبك الوداد، عليها جاي تتفرج؟ جيت نشوف هذا. d'accord، واش عندكم جنسية مغربية فقط؟ انا مغربي وجنسيه جزائرية. مغربي جزائري، شكون اللي جزائري، ماماك ولا بابا؟ بابا جزائري. تبارك الله، وانت؟ انا مغربي française. واخا، الا جاتكم فرصة تلعبوا في المنتخب، اختاروا المغرب، انت تختار المغرب ولا الجزائر، وانت تختار المغرب ولا فرنسا؟ المغرب صراحه. déjà تلقيتي شي دعوه؟ صيفطوا لي شي convocation U17 nationale، غندير les tests ونشوفوا شنو يجي. ولكن انت مقرر تمثل المغرب ان شاء الله؟ ان شاء الله. انت؟ انا مغربي، donc غنشجع المغرب. كيفاش جاكم الماتش ديال اشبيليا مع الوداد؟ واحد الحاجة عجبتني بزاف، ما بين mi-temps و mi-temps donc كتكون واحد الاجواء اللي très bonne والله، donc عجبني. وفي اللعب ديال الوداد il est bon، donc هادشي اللي كاين. بما انكم déjà يعني لعبتوا في فرنسا وتكونوا حضرتوا مباريات ديال الدوري الفرنسي، كيفاش جاكم الاجواء ما بين الدوري المغربي والفرنسي؟ الصراحة المجابي مغربي احسن، plus l'ambiance ديال الجمهور. plus d'ambiance. في الكره والتكنيك وداك تيكي تاكا وداك الشيء، نقدروا نقولوا الفرونس اللي حيت déjà كيخسروا فلوس على les joueurs ديالهم. في المغرب كيبقى احسن جمهور كاينين هما اللي ديال الرجاء والوداد، كيبقاو احسن جمهور في اللي هما اللي هازين المغرب كامل. donc كيعجبوني الجمهور ديالهم بجوج، ولكن كتبقى في اللعب كاينين شي لعابه اللي واعرين في المغرب بحال يحيى جبران، محسن متولي، بحال شكون اخر، سفيان الرحيمي، donc il est bon. وحتى في فرنسا راه كاينين les joueurs اللي مزيان، بحال فرنسا كيخسروا فلوس على اللعابه. شكون l'idole ديالكم في المنتخب المغربي؟ في المنتخب المغربي حكيم زياش. حكيم زياش، وانت؟ امين حارث bien sûr voilà. d'accord، شنو كتوقعوا الوداد الرياضي غادي يدير في كاس العالم للانديه؟ كيفاش كتوقعوا غيكون المرور ديالو؟ سولي هو. شنو كتوقع موحى؟ ما فهمتش السؤال. الوداد الرياضي في كاس العالم للاندية في امريكا اللي غادي يلعبوا، كيفاش كتوقعوا غادي يكون هذا ال passage ديالهم تما؟ الصراحة هاد العام prochain غتكون علينا peut-être ان شاء الله، peut-être la gagner la coupe du monde. تربحوا la coupe du monde. peut-être ربحوا la coupe du monde. ان شاء.